جاني تليفون من صديق عم بيقول لي: ماهر، سمعت شو صار مشان حاتم؟ أعطاك عمره. أنا هون ما بعرف شو صار لي والله. إيه، ولهلا مو مصدقين.